السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم في لاشين ديالي بيولوجي افيك ليلى. عاودت وليت لكم كورس جديد اللي هو لي زو بكتيري او بيان لي بكتيري اللي حنتعرفوا فيه على لي بكتيري غرام بوزيتيف، لي بكتيري غرام نيجاتيف، لي سيانو بكتيري، لي ميكوبلازم. توجور رانا في الموديول بيولوجي سيلولار بارتي ا اورغانيزاسيون جينيرال دو لا سيلول chapitre de la diversité du monde vivant. Bon, في الفيديو السابق تعرفنا على l'arbre du vivant اللي عرفنا فيهم لي زو بكتيري، لي archibactéries et les eucaryotes. اليوم حنقراو على لي زو بكتيري. Les eucaryotes, ce sont les prokaryotes les plus anciennement identifiés par les microbiologistes. معناها بلي هادو لي بكتيري ولا لي زو بكتيري ينتموا لي بروكاريوت. هادو لي بروكاريوت معناها بلي هي خليه بدائيه النواه، يعني ما عندهاش نواه، سون نوايو، يعني العديان تاعها وبيان لي ماتيريال جينيتيك تاعها يكون ليبر في السيتوبلازم. le plus anciennement identifié par les microbiologistes, c'est-à-dire يعني هي أقدم بكتيريا يعني اكتشفوها. شكون اللي اكتشفوها علماء الأحياء الدقيقة اللي نسموهم les microbiologistes. Ils sont classés depuis 1880, c'est-à-dire صنفوها منذ 1880 sur la base du test de coloration dite de Gram en deux grands groupes correspondant à deux types d'organisation des enveloppes limitées. Il s'agit des bactéries à Gram positif et des bactéries à Gram négatif. معناها sur la base du test de coloration dit de Gram, c'est-à-dire على أساس la coloration de Gram. معناها ما معنى coloration de Gram؟ bon هي l'ensemble des étapes اللي يعني من خلالها نحدوا تصنيف لي بكتيري على حساب لو تيب دورغانيزاسيون دونفلوب ليميتي. يعني هذه لا كولوراسيون دو غرام هي اللي حددت لنا لونفلوب ليميتي، وعرفنا وقسمناها الى مجموعتين كبيرتين اللي هي لي بكتيريا غرام بوزيتيف et les bactéries à Gram négatif. Bon, les bactéries à Gram négatif. Ces bactéries sont caractérisées par la présence de deux membranes phospholipidiques limitées encadrant une espèce nommée préplasme. هادو لي بكتيري غرام نيجاتيف. لي بكتيري غرام نيجاتيف عندها كاركتيريزي تتميز par la présence، يعني بوجود دو ممبران فوسفوليبيديك، يعني اثنين من يعني الغشاء الفوسفوليبيد. بون هذا هو لا ممبران فوسفوليبيد، وهذا هو لا ممبران فوسفوليبيد ولا لا ممبران بلازميك. بون شيء يكون عندنا ليميتي انكادرو ان اسباس نومي بريبلازم، يعني هذا هو ليسباس اللي نسموه ليسباس بريبلازم ولا اسباس بريبلازميك. هذا هو هذا شافي هذا l'espace préplasmique qui inclut une fine couche d'un complexe macromoléculaire appelé peptidoglycan, c'est-à-dire هذه لو بريبلازم تحتوي على طبقة رقيقة من لو بيبتيدوغليكان. هذا بيبتيدوغليكان، هذا لا ممبران اكسترن وهذا لا ممبران بلازميك. بون هما في زوج لي ممبران بلازميك، مي هذاك شغل هذا منا جاي السيتوبلازم ومنا الاكسترن اللي هو الخارجي. شرح تخطيطي ولا تمثيلي. هذا لو ميليو اكسترا سيلولار، سيتادير اللي جاي على خارج الخلية، وهذا هذا لو ممبران اكسترن، هذا نسموه لا ممبران اكسترن. هذا لا باروا مانس اللي قلنا فيها لو بيبتيدوغليكان، وهذا لا ممبران بلازميك اللي يكون جاي من جهة السيتوزول. وهذه ليسباس نسموها espace préplasmique. Si ce dernier qui confère rigidité et solidité à la cellule bactérienne, c'est-à-dire يعني هذا لا ممبران ولا هذو لي دو ممبران يمدنا لا ريجيديتي الى سوليديتي، يعني الصلابه والقوه على سيلول بكتيريا، يعني للخليه البكتيريه. Les bactéries à gram positif sont caractérisées par une enveloppe comporte une seule membrane limitant la membrane cytoplasmique. C'est-à-dire بلي كاين غير sont caractérisés يعني يتميز par une enveloppe، يعني بغلاف. هذاك الغلاف يتكون ولا يحتوي على une seule membrane. هذاك لا ممبران يكون بون هذا هو لا ممبران سيتوبلازميك اللي هو كاع هذا دوبلي دون ايباس كوش دو بيبتيدوغليكان، c'est-à-dire يعني عنده طبقة سميكة من لو بيبتيدوغليكان. بارابور لي بكتيري غرام نيجاتيف عندهم دو ممبران وبيناتهم طبقة رقيقة من لو بيبتيدوغليكان. هذه في لا بكتيري غرام بوزيتيف العكس، عندها اون سيل ممبران بلازميك وعندها يعني إيباس كوش، يعني طبقة سميكة من لو بيبتيدو غليكان.
composé ici d'un nombre important de feuilles superposées et organisées, c'est-à-dire يحتوي على طبقات متراكمة ومنظمة. Un édifice tridimensionnel covalent très résistant, c'est-à-dire عنده بنية ثلاثية الأبعاد شديدة المقاومة. بون هذا فهم رسم تخطيطي. هذا لو ميليو اكسترا سيلولار يعني الوسط الخارجي. هذا لا باروا ايبي اللي يكون يعني يكون كونتاكت يعني يكون كونتاكت لو ميليو اكسترا سيلولار، ما يجيش من جهه لو سيتوبلازم، لا يجي من جهه لو ميليو اكسترا سيلولار يعني الوسط الخارجي تاع الخليه. عندنا هنا لا ممبران بلازميك وهذا لو سيتوزول، يعني هذا هو لو سيتوزول، هذا لا ممبران بلازميك وهذه ان ايباس كوش دو بيبتيدو اغليكان. Bon, la différence entre la bactérie gram négatif et les bactéries à gram positif. Bon, هذه la bactérie gram positif، هذه la bactérie gram négatif. Bon, هنايا la bactérie gram positif شو عندها une membrane cytoplasmique، هذه عندها une membrane cytoplasmique. هذه عندها épaisse couche يعني طبقة سميكة من البيبتيدوغليكان، هذه في البوزيتيف. في النيجاتيف عندها طبقة رقيقة immense couche طبقة رقيقة من البيبتيدوغليكان، يعني ممبران واحد اخر اللي نسموه حنايا في الممبران بلازميك ولا نقدروا نسموه ممبران اكسترن اللي يجي فيه لي بولي ساكاريد. بون هذو ماهمش امبورطو دروك. هذا فيه رسم تخطيطي راهم مبينين لنا بلي هنا لو ميليو اكسترا سيلولار، هذا لا باروا ايبي ممبران بلازميك. هنايا شوفوا لا باروا راهم دايرينو مانس، c'est-à-dire هذا لا ديفيرونس. بوزيتيف يكون عندها غير اون سيل ممبران وعندها ان ايباس كوش دو بيبتيدوغليكان يعني طبقة سميكة من البيبتيدوغليكان. لي بكتيريا غرام نيجاتيف عندها دو ممبران وفي الوسط تجي عندهم طبقة رقيقة من البيبتيدوغليك. سيانوبكتيري، لي سيانوبكتيري سون نومي سيانوفيسي، دو سيان معناها بلو اي فيسي الك، يعني هذو لي سيانوبكتيري نقدروا نقول لهم سيانوبكتيري كما نقدروا نقولوا سيانوفيسي. على سماهم السيانوفيسي ولا سيانوبكتيري؟ السيان معناها بلو يعني اللون الازرق، اي فيسي معناها الك يعني تنتمي الى الطحالب. car elle possède un pigment bleu c'est-à-dire تمتلك صبغة زرقاء. on les appelle également les algues bleues، يعني نقدروا كذلك نسموها باللي الطحالب الزرقاء نسموها les algues. Les cyanophycies sont des êtres vivants photosynthétiques, unicellulaires vivant en colonie qui caractérisés par une taille relativement grande et une organisation interne plus complexe que les précédents. C'est-à-dire هذو les cyanophycies هما des êtres vivants normal، être vivant عادي، photosynthétique يعني يديرون التركيب الضوئي، يعني تقوم التركيب الضوئي. unicellulaire وحيدة الخلية، vivant en colonie c'est-à-dire تعيش على شكل كولوني معناها بالعربية مستعمرة، بصح هي بالمون سيانتيفيك تاعها اون كولوني هو لونسومبل دي بكتيري دو ميم تيب. شا معناها باللي هي يعني هذه لو سيانوبكتيري تتجمع مع بعضها البعض تعطينا ان جروب ولا ان اما يعني كتلة اللي تكون متشكلة على شكل مستعمرة، يعني تكون يعني قوية تعيش مع بعضها البعض دو ميم اسبيس يعني من نفس النوع. كي كاركتيريزي بار اون تاي ريلاتيفمون غروند يعني عندها تتميز بلا طاي تاعها تكون كبيره. اون اورغانيزاسيون انترن بلو كومبلكس كو لي بريسيدون c'est-à-dire عندها لا طاي لورغانيزاسيون يعني تنظيمها الداخلي تاع الخليه يكون معقد كومبلكس كو لي بريسيدون يعني ماشي كيما لي بكتيري الاخرين. en raison de la présence dans le héloplasme de nombreux thylakoïdes c'est-à-dire علاه كومبلكس بيسك عندها في لا سيلول تاعها عندها لي تيلاكويد كيما لي فيجيتو، كيما هذه لا تيلاكويد ما كاش في لي دوطخ بكتيري، كاين غير عند لو سيانوبكتيري اللي هو ساك ممبرانير ابلاتي ا رول فوتوسينثيتيك. هذو لي تيلاكويد يكون عندهم ان ساك ممبرانير سيتادير جيوب تاع لا ممبران تاعها تكون لا فوتوسينثيز يعني التركيب الضوئي. ال رياليز اون فوتوسينثيز اوكسيجينيك ايدونتيك ا سيل دي فيجيتو سوبيريور سيتادير تقوم لنا بالتركيب الضوئي الأكسجيني كيما لي فيجيتو سوبيريور. toujours هنا مع السيانوبكتيري. les cyanobactéries actuelles se présentent sous diverses formes cellules isolées ou bien regroupées en amas. Elles se voient en longues filaments comme formidium. بون هذو لي سيانوبكتيري اكتويل يعني حاليا نصيبوهم سو بريزونتي نقدروا نصيبوهم سو
فورم سيلول ايزولي، يعني خليه وحدها تعيش وحدها. كيما نقدر تكون على شكل جروب، يعني جروب يعني مجموعه، او بيا اما يعني كتله، يعني على بها قلت لكم يعيشوا ان كولوني. ils se vont en longue filament، c'est-à-dire تكون على شكل longue filament، c'est-à-dire filament، هذا معناه filament، هذوك شغل خيوط طويلة على شكل filament comme formidium. يعني اديت لكم هذا l'exemple. هذه cette figure représente le formidium aussi appelé microcoloseste, une ou bien algue bleue ou bien cyanobactérie filament non branché، c'est-à-dire عندها خيوط non branché، c'est-à-dire غير متفرعة. بون هذه هي بون هذه لا بكتيريا قلنا تقدر تعيش على شكل خليه، هذه هي الخليه تاعها، وبيا تقدر تعيش على اون جروب. يعني هذو لو فيلامو، هذو لي فيلامو يكونوا على شكل هكا، يعني خليه تاع يعني سيانوبكتيري حد خليه تاع سيانوبكتيري اكسيتيرا، يشكلون ان فيلامو. هذاك الفيلامو مع الفيلامو حد فيلامو حد فيلامو يكون على شكل كولوني ولا جروب، اللي هو جروب مجمعه يعني اون اما. Les mycoplasmes sont des bactéries d'un diamètre de 400 nanomètres، c'est-à-dire هذه la bactérie الديامتر تاعها هو 400 nanomètres non visible au microscope optique. Les mycoplasmes au PPLO اللي هي Pleuropneumonia like organismes sont des bactéries pathogènes، c'est-à-dire هذه الميكوبلازم هي بكتيريا باثوجين، يعني بكتيريا ممرضة de l'appareil respiratoire humain، يعني في الجهاز التنفسي تاع الإنسان، et parasite obligatoire des cellules animales ou bien végétales، c'est-à-dire هي parasite obligatoire، c'est-à-dire طفيليات مجبرة ولا إجبارية obligatoire des cellules animales، يعني الخلايا الحيوانية، ou bien le végétal اللي هي النبات، qui sont des cellules sans paroi et les plus simples actuellement connues، c'est-à-dire سون باغوا يعني ما عندهاش باغوا، ماشي كيما لي بكتيري الاخرين اللي تعرفنا. احنا عرفنا في البكتيري ولا في لاسيلول ولا في الفيديو تاع لاسيلول بروكاريوت عرفنا بلي لا بكتيري وين تتكون من لا ممبران بلازميك وتتكون من لو باغوا. احيانا كاين لي بكتيري اللي يتكونوا من كابسول، مي هذه لو ميكوبلازم ما عندهاش باغوا، يعني عندها غير ممبران بلازميك. هذا هو لا ديفيرونس بينها. اي لو بلو سامبل اكطويلمون كوني، سيتادير هذه الحاجه اللي رانا عارفينها دروك. لا ممبران كونتي ان كونتيتي نوتابل دو كوليسترول، اش معناها باللي لا ممبران تاع لي ميكوبلازم يحتوي على كميه كبيره من الكوليسترول. absente chez les autres prokaryotes bactériens، c'est-à-dire هذه لا كونتيتي يعني في لي بكتيريا الاخرين ما عندهمش في لا ممبران تاعهم ما يكونش كاين الكوليسترول، يعني ما يكونش كاع كاين الكوليسترول في لي بكتيريا الاخرين ابار عند لي ميكوبلازم، يعني غير عند لي ميكوبلازم اللي نصيبوا في لا ممبران تاعها نصيبوا كميه كبيره من الكوليسترول، تشبه لي زوكاريوت يعني الخليه حقيقيه النواه. قسمت لكم هادو تقسيمات. عرفنا بلي لي زو بكتيري او بيا لي بكتيري كاين اللي فيهم لي بكتيري اغرام بوزيتيف وكاين لي بكتيري اغرام نيجاتيف. بون هي كاينه مجموعه كبيره من لي بكتيري ما نقدرش نهضر عليهم كاع، مي اخترت لكم لي اكسكلوزيفيتي يعني الحاجات الحصريه. لي بكتيري اغرام بوزيتيف لي بكتيري اغرام نيجاتيف يعني عرفتهم لكم اش هما. لي سيانوبكتيري ما تشبهش لي بكتيري الاخرين اللي فيها لي تيلاكويد اللي هي تقوم لنا بالفوتوسينتيز، ما كاش دوطخ بكتيري تقوم لنا بالفوتوسينتيز ابار لي سيانوبكتيري. عندنا لي ميكوبلازم فلا ديفيرونس بينها مع لي دوطخ بكتيري ما عندهاش باوا، ماشي كيما لي زوتر بكتيري اللي تعرفنا عليهم هذه ما عندهاش باوا. سيت لانفورماسيون سيانتيفيك بازي سو ريفيرونس بيبليوغرافي. ما تنساوش اذا عجبكم هذا الفيديو ديروا لي جيم واشتركوا في قناتي بيولوجي افيك ليلى، وكومونتوا لي اذا عندكم اسئله كتبوها لي في لي كومونتير. وبقوا على خير وتهلاو في رواحكم وفي امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.